FM، الكلمة ليك. يهزوا عليه تو يصور في 400,000 بربي في الشهر ولا 500,000، نحي منها الماء، الضوء، الماء كيف كيف، داخل بالفلوس خارج بالفلوس، الضوء، الغاز بالفلوس، ياسر على المواطن، ياسر يغزر ولا بعين الرحمة على كل الدولة. يجي يقول لك لا تستهلك 50 كيلو، اما واحد يستهلك 50 كيلو في الشهر مستحيل، هذه من باب المستحيلات. عايش خويا، انظرونا في الشيء هذا. الاخرى اللي لاباس عليه ويصور مليح حتى كي تزيدوا ما يحسش، بينما يصور ب 500,000. انا واحد من الناس عامل يومي، ربما نخدم شهر ونضرب جمعه جمعتين قاعد مثلا، ومع الدنيا والظروف صعيبة، وزيدوا متوجهين الضوء والماء، معناها ياسر ياسر، الماء زاد، الضوء زاد، الغاز زاد، وين مش يقبل الواحد بالله، وين مش يقبل؟ لا تقرا هذا يجي هذا شنو، عذرونا طريق اخويا، عذرونا، نقولوا لهم عذرونا اخويا، عبوا علينا طريق. نحب نسالك لهنا سي المنجي. نعم. ما نعرفش معناتها فاهمها ورقة الضوء وقت اللي تجيك؟ فاهمها نعم، فاهمها، ما نقولكش مش فاهمها، ما نكذب، فاهمها ورقة الضوء. ياسر علينا اخويا، احنا ماذا بينا نقصوا مش نزيدوا بالضوء والله العظيم، ولا اكثر من الماكلة والشراء. تصور ان نخلص في 108,000 عندي غاز وضوء، غاز débit وضوء، نخلص 110 130 120 في الاربع شهور، تجيني على حسابك ال 58 52، رغم اللي تو انا نخدم والمراة تخدم كما قال السيد مقبالي، نروحوا 5 نتاع العشية معناها تشعل الضوء نهاية 9:30 10 نرقد. ما نكذبش عليك، عندي فريجيدار، عندي ماكينة صابون، وعندي تلفزه، فماش واحد ما عندهوش هذا، الناس كل ما عندهم، وما يجيو يثقلوا علينا احنا، ياسر ياسر علينا. Cap FM، الكلمة ليك.